من ضمن الحاجات اللي أنا لاحظتها إنه إحنا أثناء الصلاة وأثناء السجود لمّا بنسجد بنُجبر على إن إحنا نتنفس بشكل عميق، يعني الرئة بيتم إجبارها على إن هي تاخد أكسجين أكتر. كان في دراسة اتعملت أيام الكورونا على الناس اللي عندهم الكورونا جت ودمرت جزء كبير من الرئة، فكان الدكاترة بينصحوهم إن هم يعملوا وضع السجود ده علشان خاطر الرئة بتفتح أكتر وبيخش لها أكسجين أكتر. فممكن تبقى تلاحظ ده أو تجرب ده، إن أنت أثناء ما أنت ساجد ومطول في السجود، بس بشرط ما تبقاش ضاغط برجلك على بطنك كده، تبقى سايب مسافة براح كده لنفسك وأنت ساجد، هتبدأ تلاقي إن أنت غصب عنك بتتنفس تنفس عميق. لأن إحنا للأسف في الوضعيات العادية بتاعتنا وخلال اليوم للأسف مش بنتنفس بشكل عميق، دايما طول الوقت يا دوبك الرئة تنفسات بتبقى قصيرة جدا، وده للأسف بيخلينا يعني مش بيخلينا نستفيد من فكرة إن أكسجين يخش أكتر، إن ضربات القلب تهدى، إن الأدرينالين يقل. تمام؟ فعشان كده من ضمن الحاجات اللي ممكن أنا أركز فيها وأنا بصلي إن أنا أطول في السجود شوية علشان خاطر يبدأ الأكسجين يدخل أكتر ويبدأ جسمي يستفيد أكتر بفكرة التنفس العميق. من الحاجات اللي بتزود الهدوء والسلام النفسي إن أنا أسمع حاجة تكون بتهدي الأعصاب. في ناس بتحب صوت شيخ معين مثلا في القرآن، هو لما بيسمع الصوت ده وبيسمع التلاوة دي بيحس إن هو هادي، بيحس إن هو بيهدى. في ناس لما بتسمع موسيقى معينة هادية ده بيهديها. ناخد بالنا كمان إن في أنواع من الموسيقى بتزود التوتر والقلق، تعمل ضغط نفسي. ناخد بالنا من الحاجات السريعة أو اللي فيها طبل جامد أو كده، دي بتزود الأدرينالين والعصبية. وعلى العكس الحاجات الهادية تهدي التوتر والقلق. الحاجات اللي هي فيها صوت الطبلة شبه صوت ضربات القلب دي بتهدي. تمام؟ فبيفرق برضو إنه أنا أثناء يومي أو لما ألاقي نفسي بدأت أتعصب وأتوتر إن أنا أشغل حاجة من الحاجات اللي لما بسمعها بهدى. وكل بني آدم يختلف عن التاني، إحنا مختلفين. في حد بيفضل صوت عن صوت، في حد بيفضل موسيقى عن موسيقى، فكل واحد يختار الحاجة اللي بتهديه أكتر وبتريحه على حسب الخبرة بتاعته. من الحاجات اللي برضو حلوة قوي إن هي تهدينا وتهدي التوتر والقلق إن إحنا نحاول بقدر الإمكان أسبوعيا إن إحنا نخرج في مكان يكون فيه خضرة، يكون فيه بحر، يكون فيه طبيعة، لأنه إحنا حقيقي بنحتاج تجديد للطاقة، وخاصة التواصل مع الطبيعة، وإن إحنا نشوف الشمس مهمة جدا لصحتنا النفسية والجسدية، إن إحنا نشوف البحر، إن إحنا نشوف خضرة، نقعد في وسط جنينة.